يا أمي أنت سقيتيني لبن التوحيد مع الفطرة، مع لبن الأم في صبل الإيمان في قلب هذا الولد وفي عقل هذا الولد وفي شعور هذا الولد. يا أمي أنت سقيتيني لبن التوحيد مع الفطرة، وغرست حنانك في قلبي من أول رشفي للقطرة، ونفحت أريجك إيمانا كالورد إذا أهدى عطرة. من مثلك يا أمي قدرة، أقدامك تاج للغرة. من غيرك يا أمي يقظ في الليل إذا هجم الكرب، من غيرك يا أمي قلق من دائي إن عجز الطب. لو صح سجودي يا أمي في حبك ما امتنع القلب، في حبك أفنيت حياتي لكني لست أكافيك. يا أمي إن عجز لساني عن شكرك ربي يجزيك، لو كان البر بأن تطئي خدي فيا فوزي فيك. في حقك آيات تتلى مر الأيام ووصينا، لا يقدر أحد إيفاء لحقوقك مهما أدينا، لكن فؤادك إحسانا كم يرضى عنا وعلينا. يا أيها الإخوة، أمهاتكم هن اللواتي صنعنكم من حيث دريتم أو لا تدرون. يا أيتها البنات الذاهبات نحو الزواج، أنتن ذاهبات نحو صناعة الجيل القادم، دريتن أو لم تدرون. فكرسوا حياتكم للجيل القادم، نحن نريدكم لبناء جيل ولإنشاء جيل صحيح.